السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الوصفه ديال ازاله السعال وتنظيف الصدر. عندي هنا الشريحه، غسلتها ونقيتها من دوك العويدات ديالها. عندي هنا 20 درهم ديال الشريحه، وعندي هنا 10 الفصوص ديال الثوم، والزنجلان اختياري. نبداو على بركه الله. هنا خديت الكسكاس، غندير فيه هاد الشريحه غديروا القياس اللي بغيتو، يعني بغيتو تبقى عندكم بزاف، بغيتو غير شويه. المهم الا بغيتو كل مره تصوبوا شويه غديروا غير بحال هكا. يعني خديت انا 20 درهم و10 الفصوص ديال الثوم. الزنجلان غنخليه حتى الاخر. صافي درتها تفور وغطيت عليها باش تفور مزيان. هي بعد ما تفورت كتاخد لينا ما بين 15 حتى 20 دقيقه. ضروري الثومه تكون طايبه بحال هكا، تولي بوماد. الا ضغطوا عليها تلقاوها بوماد. هنا غناخد الهاشوار باش نطحنها. ها هي درتها في الهاشوار. غنبقى نضيف عليها الزيتون بشويه بشويه، يعني كنضيف الزيت وانا كنطحن حتى تولي بحال المربى. هاد الوصفه البنات واعره بزاف، اقسم بالله العظيم الا عن تجربه. يعني كتنظف الصدر كاع ديك النخيمه حاشاكم اللي كيكون في الصدر. بحال انا عندي الحساسيه، يعني دغيا صدري كيعمر. كتنقي الصدر وكتحيد الكحه، يعني السعال ما كتخليش. كنت مروحه شي سيمانه ونسيتها، عاد تفكرتها ويلا درتها دابا زوينه. كنزيد مازال زيت الزيتون. بالنسبه للزنجلان اختياري، اللي بغى يزيدو، اللي ما بغاش يخلي غير هاد الوصفه هذه زوينه. كتقوي المناعه، يعني يديرها بنادم قبل. شفنا دابا هاد الوقت يعني بدا تاني الرواح كيدخل، يديرها بنادم من دابا قبل ما يمرض يديرها، يعني كوقايه زوينه. كتقوي المناعه وكتحسي بالنشاط، يعني ما كتحسيش بداك العيا والخمول. الا كليتي هذه كتحسي بالنشاط والقوه. المهم زوينه بزاف. هي كما كتشوفوا طحنتها مزيان. هي مطحونه مزيان دابا. وداك المذاق ديال الثومه ما تخافوش، راه ما كيكونش نهائيا. كتحسوا غير بالمذاق ديال الزيت الزيتون وديال الشريحه، كتولي بحال المربى. وديك الزيت الزيتون كتجي زوينه، المذاق ديالها كيجي زوين. صافي حبست. هذا يعني ما نطحناش مازال. صافي هذا هو القوام اللي بغيت. هنا غنزيد الزنجلان غير منقي، ما حمرتوش. تقريبا 2 معالق كبار ديال الزنجلان. غنحرك مزيان، يعني هو ما كنطحنوش مع الوصفه، كنخليها هكاك صاين. وغنزيد مازال شويه ديال زيت الزيتون، لحقاش بان ليا باقي ثقيل شويه. كما كتشوفوا زدت شويه مازال. عاود حركت غير بالمعلقه، ماشي نطحن مازال، غير بالمعلقه. صافي هذا هو القوام اللي بغيت. وهاد الوصفه البنات راه ما كتحتاجش الثلاجه، يعني غديروها غير فوق البوطاجي ولا شي بلاصه اللي غتبقاو تشوفوها باش تفكروها تاكلوها. عندي هنا قرعه ديال الزاج معقمه، ضروري ما يكونش فيها الماء. هاد الوصفه يعني كتحافظ على هذيك الزيت العود، ما كتخليهاش تخسر ولا. هذا باش سيمانه وهي عندي ما وقع ليها والو، حطيتها غير فوق البوطاجي باش نبقى نتفكرها ناكلها. غير ندور كناكلها، ما كنديرش ليها الوقت. بالنسبه اللي فيه السعال ضروري ياكلها على الريق، المعلقه كبيره على الريق قبل ما يفطر. وسط النهار والليل الا غتنعسوا تاخذوا المعلقه. ها هي كما كتشوفوا الكاس ديال زيت الزيتون تشاط ليه هاد شويه.
كما كتشوفوا كتجي بحال المربى. وراه الفوائد ديالها شدوها غير في جوجل تشوفوا الفوائد ديالها، واعره بزاف. هاي تاخذوا المعلقه كبيره على الريق وسط النهار والليل الا غتنعسوا. انا والله ما كندير لها الوقت، غير ندور كناكل، ولكن الصراحه والله الا واعره. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم، والسلام عليكم الى الفيديو القادم ان شاء الله.